معناها التليفون. قول الو. الو أمال يا حبيبي، وحشني يا ابني. يا حبيبي عبد الصلاح حبيبي، وحشني وحشني. ازيك يا حبيبي؟ انت فين يا حمادة؟ انا مكسوف منك. ها؟ مكسوف منك ليه؟ اوعى تقول كده ليه؟ ده انتبهني يا ابني وحبيبي، وانت عارف عملت ابني كذا مره، وفي الحياه يعني انت عارف انا كنت بحبك قد ايه يا احمد. انا عشان عارف غلاوتي عندك يا حبيبي والله. وحشني وحشني قوي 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 يا عم صلاح. بص عايز اقول لك حاجه، انا دلوقتي رغم والله كنت ظرف صعب كده، بس اول ما قالوا لي يا احمد عزمي قلت لهم لا على طول. يا حبيبي خير يا رب. السلام عليك. عشان اشوف ما شاء الله عليك يا احمد. بقول لك ايه، الكيس ده حلو قوي يا حبيبي. الله يطمنك، ده انا جاي وخايف من الموضوع الدقن وكده، اول مره ربي دقني. لا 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 شكله حلو جدا مع شويه الشعيرات البيض دول. لا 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 الستايل ده حلو قوي يا حبيبي. هو انت عارف هيبقى صعوبته في الراكورات ان شاء الله لما ترجع زي زمان يا رب، تعمل عمل واثنين وثلاثه مهمين مع بعض، هيبقى صعوبته في الراكور، بس انت انا عندي ثقه فيك كفنان قوي وكامل يا حبيبي. ياسمين احمد عزمي ده عم صلاح جامدين قوي. طبعا طبعا. معلش بقى احمد، ايه خطفني ونسيت اسلم عليك. لا طبعا طبعا صلاح على راسي من فوق، والفنان احمد عزمي انا بقول له انا من جمهوره، انا فان ليه. انا من الفانز بتوعه. نورتنا عم صلاح، نورتنا الفنان الجميل صلاح عبد الله. شكرا، مش جديد عليك اللفتات الحلوه. واسمح لي اكلم حضرتك بقى يعني اطمن عليك ويعني واسمع صوتك. حبيبي يا حبيبي عم صلاح. لازم وربنا يكرم كده واشوفك بقى. عايز احمد عزم بتاع زمان يرجع ان شاء الله. ان شاء الله يا حبيبي. ان شاء الله ان شاء الله يا رب. يخليك يا حبيبي. الله. مع السلامه. مع السلامه الفنان الجميل صلاح عبد الله. شكرا لحضرتك. وابويا وتعلمت منه كتير، ويعني ممتع ممتع في الشغل طبعا. وممتع في الحياه، وممتع في انك تقعدي جنبه بس تسمعي له. عارف الكلام راح. عارف قصتك بتوري قد ايه الدنيا ممكن تكون غداره او في لحظه تتقلب بافعالنا او بغير افعالنا. عايزه اسالك، وانت نجم قبل المشكله، وانت ما زلت نجم، يبقى حواليك ناس كتير وصحاب كتير، اكيد كان في حد مقرب، ليه مش حاسه بوجود المقربين دول بعد الازمه؟ راحوا فين؟ عارفه انك مش هتقول لي اسم. انا عارفه مش هتقول لي اسم، لان واضح ان انت مسامح لدرجه انك محمل نفسك كل اللوم، مش محمل حد حاجه.